مصر. مصر يعني البلد اللي مهما بعدت عنها يوم ما ترجع تحس ان انت ما سبتهاش ولا يوم، حتى تحس ان انت كنت لسه هنا امبارح. تتجمع مع اصحاب زمان واهلك وتضحكوا كأن ما فيش اي هم في الدنيا. الضحك من القلب بجد. بلد اوفر في كل حاجة زي كلامي كده بالظبط، في الزحمة، في المشاكل، بس برضو في الضحك، في الحب، في حلاوة الاكل، في البكا، في الذكريات. تعالوا خدكم رحلة شهر في مصر واحكي لكم ازاي البلد دي دايما بتخليني نفسي اسيبها ونفسي ما اسيبهاش ولا يوم في نفس الوقت. في الفلوج ده هتشوفوا 7 فصول فيهم كل حاجة عملتها في مصر، من السكين كير والأكل اللي أكلته وحاجات كتير مهمة جدا طبية عملتها ومنتجات اشتريتها، وكمان حفلة كايروكي في آخر فصل. أتمنى تتفرجوا على الفلوج للآخر ويلا بينا. اولا نزلت على احلى لحظه كنت بستناها من سنين، اهلي لاول مره يستقبلوني في المطار وكنت مبسوطه قوي بجد. علشان انا صبري قليل، خدت مني روحي عمري عقلي وسايبني بقلب عليل، ياللي حبك انت مغلبني معذبني وما هيك it's Friday night I don't want belong to the hit the dance floor hit the dance floor I got انا دايما بحس ان انا مختلفه عن اهلي. اهتماماتي في الحياة، طريقة تفكيري طول عمري مختلفة رغم اننا اخوات، وساعات بيكون صعب نفضل على تواصل بسبب الحياة والغربة. بس اول لما بنتجمع كل الاختلافات دي حرفيا ما بيبقالهاش اي معنى، بننسى كل حاجة وبحس ان احنا رجعنا عيال تاني. بحس ان انا روحت البيت. عارفين يعني ايه روحت البيت؟ يعني بجد ما حدش هيفهم الكلمة دي غير المغتربين. نرجع نتخانق زي العيال ونسهر بالليل لحد الفجر، نتكلم في المطبخ او في الطرقة ونضحك. طبعا اول حاجه عملتها اول لما نزلت مصر هي ان انا حجزت مع هير صالون، ان انا اعمل هير كير بقى وسكين كير وكل الحاجات اللي انا محرومه منها وكل الناس المغتربين محرومين منها بره مصر. لان لو انت يعني مش عايشه في شرق اسيا فاي مكان تاني بيكون غالي جدا والكواليتي بتاعتهم برضو ما بتكونش زي الحاجات اللي في مصر. فروحت مكان في التجمع اسمه بادي ماني تقريبا، انا لقيته كده على النت بصراحه يعني وكنتش عارفه حاجه عنه، بس هو كان المكان كان عسول وكان زحمه جدا. و ده اسم المكان بادي ماني. وجابوا لي قهوه وكانوا عسولين قوي. انا طلبت عايزه كابتشينو جابوا لي على طول، وكانوا البنات عسولين خالص وجابوا لي ميه وبصوا ظبطوني. يعني ده شعري قبل ما اعمل اي حاجه فيه، وقلت للبنت على طول ان انا عايزه اغير لونه بس ما يتغيرش قوي، يعني عايزه بس ايه اللون، هو اللون على برتقاني شويه مقرنش، فانا كنت عايزاه اللي هو يبقى نفس اللون بس على هادي، فاهمين حاجه؟ وهنا كنت عامله افاتا كدافره كده في نفسي قوي. فالمهم يعني مش عارفه البنت اللي ورايا دي كانت مركزه معايا كده ليه، اموت كل ما اشوف الفيديو. كانت يعني مخطوطه مني. المهم كانوا شغالين اغاني حلوه بصراحه، انا كنت عامله اغني مع الاغاني، وحطوا لي صبغه في شعري وبعدين قالوا لي اعملوا لي ضوافري، والصبغه يعني بتعمل المفعول في شعري. وانا اصلا في العادي ما بعملش ضوافري، عملت ضوافري تقريبا 3 مرات في حياتي لان انا ما بعرفش امسك اي حاجه وعلى طول ببوظها وبكسرها وكده. بس هم قالوا لي ان دي هتقعد ومش مش هتتزحزح يعني من مكانها غير لما انا اشيلها بقصي، وفعلا هي قعدت كتير جدا يعني. بس والبنات كانوا عاصين رغم ان انا والله العظيم طلعت عينهم. لان انا يعني عشان مش متعوده ان انا احط مونيكير او اي حاجه، كنت عامله بنسى وامسك بقى حاجه واحط ايديا في شعري واهرش وبتاع، والمونيكير باظ مليون مره. والبنت يعني كان صبرها فظيع بصراحه، اللي هي ما كانتش عندها اي مشكله خالص، كانت بتاعت لي عليه. بس وبعدين بصوا حطت لي حرفيا 3 الوان زي بعض بالظبط عشان اختار ما بينهم، طبعا ما كنتش شايفه اي فرق ما بينهم بس ما علينا. وبعدين يا جماعه عملوا لي ماسك لشعري، انا شعري كان ناشف خالص وتعبان. هما بيستخدموا اولابلكس وكام حاجه تاني كده، بس كان الموضوع دقيق قوي يعني. وبعدين كملت لي راوند تانية، انا كنت بوظت ضوافري.
وبعدين رجعوا لي تاني وعملوا لي بتاع الستيمر ده. وبصراحة كان عسول خالص يعني، لان هو مرطب الشعر قوي. بس وكملت بعد كده طلعوني بره. انا كنت تعبت بقى خالص، رغم ان مش انا اللي شغالة يعني. ولكن انا كنت يعني اليوم ده كان صعب خالص، وكنت من الصبح صاحيه وبعمل من حاجه، فتلاقوني كده في الفيديو بدات انعس واتعب. المكان كان تحفه، والسيرفيس والناس وكل حاجه عجبتني معاها، بس يمكن حاجه واحده صغيره ان انا طلبت ميه فجابت لي تساني، فبقول لها مفيش براند تاني غير تساني اصلا انا مقاطعه. فقالت لي ايه ده، هو انتي منهم؟ فانا مفهمتش يعني ايه الكومنت ده بصراحه، يعني ايه انتي منهم؟ بس انا عديتها يعني، بس كومنت غريب بصراحه ما فهمتوش. معنى كنت تعبت هنا بقى خالص، شايفين كنت بنام على نفسي. وكنت ناويه برضه ان انا اعمل حواجبي واعمل مساج، هم عندهم مساج على فكره، بس كنت خلاص مرهقه بجد وتعبانه وعايزه اروح، فللاسف ما كملتش. بصوا بجد شكله تحفه. انا حرفيا وريتها صوره ان انا بحب الويفز تبقى واسعه وكده، وهي بجد عملت لي زي بالظبط اللي طلبته ونفس اللون، بس للاسف اللون ما عادش كتير، راح بسرعه جدا في شهر تقريبا. بس بصراحه انا ما كانش معايا الشامبو بتاع الشعر المصبوغ، فهو كانت غلطتي. رحنا انا واخواتي جزيره المعادي. انا بحب قوي الجزيره دي لان هي مليانه زرع وجميله خالص. دي مش المعادي، دي جزيره كده بتتراح من كورنيش النيل. تذكرتها تقريبا 75 جنيه، مش فاكره بصراحه، او 150 جنيه، مش فاكره بصراحه. بس هي جميله وواسعه وفيها خيل، وكنت بحاول اصور خيل بس اختي طلعت لي. دي توامي على فكره يا جماعه، لو انتوا بتعرفوش انا توام. وفيها مطاعم كتير خالص، كل مطعم ليه ستايل يعني وكده. بس النيل جميل خالص، واغلب الناس اللي هناك مصريين يعني، تقريبا ما كانش فيها اجانب، كان اجانب قليلين، فكان روحها مصري قوي. وفيها عبارات وفيها اكل مصري برضه، اكلنا اكل مصري كان تحفه. كان في فرح بالليل وكانوا مشغلين سهر الليالي، فرح زغنطوط كده او خطوبه تقريبا، كان عصيني خالص. اكلت اكل مصري كان وحشني خالص، ورق عنب وفراخ ورز، يعني هو اكل عادي بس انتوا مش متخيلين هو كان وحشني ازاي. انا كنت مبسوطه بطريقه مش طبيعيه. بعد العشاء طلعنا على مركب وطلعنا عبارة. بصوا بقى، انا واخواتي كل واحد فينا عايش في بلد، تمام، فما بنشوفش بعض غير مرة في السنة او مرة كل كام سنة. فحرفيا احنا كنا منشكحين ومبسوطين خالص. فالناس كلها قاعدة على عبارة هادية، واحنا اخدنا الطفلة من الراجل واحنا كلنا ما شاء الله علينا مفيش حد فينا انطوائي يعني، في 2 3 في العيلة بس اللي انطوائيين، كلنا اجتماعيين جدا. وما بنبقى مع بعض حتى ان احنا الانطوائيين بيبقوا عندهم ثقة، ونقعد نسقف ونهيص لان احنا مع بعض، فاهمين؟ الناس كلهم كانوا بيبصوا لنا باستغراب. اللي هيتريق في الكومنتات على الفسيخ والرنجة مش هعمله اي حاجة، عشان انا مؤمنة بحرية الاراء. ولكن انا يا جماعة بعشق حاجة اسمها رنجة بالذات. المروحة مش قوي، الفسيخ مش قوي، ولكن الرنجة انا بعشقها. واكلت اكل يا جماعة، انا طلعت فوق يعني من كتر ما الاكل حلو انا طلعت من فوق الترابيزة عشان اتمكن من السيطرة على الفسيخ والليمون والبصل وكل حاجة. انا عارفة ان في ناس دلوقتي بتقرف، ولكن انا بحبه جدا. باكل بايديا يا جماعه، احنا مصريين عيشوا عيش تهلكوا. المهم يعني ايديا كانت نظيفه يا جماعه، الاكل كان تحفه. بصوا كلهم خلصوا اكل، كلهم قاموا من على السفره، وانا حرفيا قعدت اكل لحد ما بطني وجعتني. وبعد ما خلصت اكل اختي جابت لنا فواكه مصريه، واحنا محرومين من الفاكهه يا جماعه. الفاكهه بره غاليه جدا ومش حلوه، طعمها مش شديد يعني، غاليه خالص يعني. فقعدت اكل من كل حاجه حرفيا. هي كانت جايبه فاكهه كتير لان هي بتخزن، وفي نفس الوقت كان عشاننا كلنا كنا متجمعين عندها، وزي ما قلت لكم دي حاجه بتحصل مره في السنه، فاتمنى ان هي تسامحني على انا اخلص لهم الاكل. ايه هو ده؟ لا الشانل بتاعك بورينج.
وبكده شابتر العيلة يكون انتهى، وتعالوا نروح لشابتر جديد في صحاب وفي كام ذكرى عملتهم في مصر قبل ما نرجع لبلاد الغربة. Who knows how long I've loved you? You know I love you still. Will I wait a lonely lifetime? If you want me to, I will. اخر اسبوع قبل ما امشي من مصر، صاحبتي اهلها بيعتبروني زي بنتهم، اخدوني معاهم السخنه، وكده اول مره اروح السخنه. وبصراحه انا اتفاجئت، لان انا دايما اسمع ان الساحل والاماكن اللي هي في الشمال دي اغلى شويه، بس السخنه يعني اغلب الناس بتعرف تروحها، فما كنتش متوقعه هتكون بالجمال ده. بس الريزورت كان تحفه، هكتب لكم اسمه في الكومنتات تحت. شايفين الريزورت اصلا واسعاره حلوه قوي، يعني اسعاره مناسبه خالص. هكتب لكم برضو سعره في الكومنتات. وكان هو على الشط على طول، وكان اوبن بوفيه. يا جماعه بجد كان فاق كل يعني تخيلاتي عنه. بالليل كان هادي وجميل خالص، كانش في ناس كتير، كان في اجانب اغلبهم عرب مثلا او من اماكن دول حوالينا، وكان في اجانب برضو. فعملوا بالليل عروض مصرية بجد كانت حلوة قوي، وعجبني قوي الرقص الصعيدي بالعصاية، لان انا اصلا صعيدية، فحسيت ان ايه ده الله في representation فاهمين. والبنات كانوا عسولين قوي، يعني كان رقص شرقي بس ما كانش sexualized خالص، بالعكس كان performance جميل خالص وعسول. وكمان كان في رقص نوبي و اتبسطت، الناس كلها كانت مبسوطة، كانت القعدة رايقة وهادية خالص. والمنظر البحر بصوا جماعة كان في منتهى الهدوء. مش عارفة بطل افكر ان الناحية التانية من البحر دي في مجزرة اللي بتحصل في غزة، لان ده البحر الاحمر. فقعدت ادعي لهم كتير ويا رب يتقبل مني. الصبح فطرت فول، وكان في اكل غربي برضو، بس انا كان وحشني الفول قوي. وودعت السخنة، وقابلت واحدة صاحبتي كمان. صاحبتي يا جماعة من سنين كتير خالص، رغم من فرق السن بينا كبيرة خالص، بس انا عمري ما بحس بفرق السن خالص ما بينا. مش عارفة انا عيلة ولا هي اللي عاقلة بصراحة. قولولي في الكومنتات. الفرق ما بينا 8 سنين على فكرة، بس دايما متشابهين. اكلنا السوشي في موري السوشي. انا عارفه الناس هتقولي ان ده مش احسن سوشي في مصر، ولكن هي زي تراديشن كده بيني وبينها، لان احنا دايما بناكل سوشي لما بنزل مصر في موري السوشي. بس انا اتبسطت خالص، والسوشي في مصر مش احسن حاجه بصراحه، بس كان كويس. واخيرا رجعت الصعيد. وانا الصعيد بالنسبه لي هو ان انا اقضي كل المشاوير واشتري الحاجات اللي انا محتاجه اشتريها، لان ما بيبقاش فيها زحمه القاهره، وفي نفس الوقت كل حاجه موجوده، والطب كويس جدا في الصعيد. فعملت اسناني، خلعت ضرسي، وحشيت 4 ضروس، لان طبعا عندي حاجات دي غاليه خالص في كندا. واشتريت سكين كير كتير خالص خالص، يعني انتوا مش متخيلين مليت الشنطه اصلا سكين كير.
ورحت عملت كشف على عينيا وجالي انفكشن في اسناني، بس يعني يلا الحمد لله عادي بتحصل. فعملت كل الحاجات اللي انا كنت محتاجه اعملها. ما خلصتش سناني للاسف لان الانفكشن ده لما جالي ما عرفتش اكمل. وكنت بشتغل برضه، انا كنت خلاص اجازتي خلصت فكنت بشتغل اونلاين، والشغل مع الورم والتعب اللي انا كنت فيه كان صعب خالص. والدنيا كانت حر قوي، الصعيد حر خالص خالص. وطبعا كان وحشني قوي التين الشوكي. يا جماعه ما فيش حد بره مصر يعرف يعني ايه تين شوكي. انا لما وريته لجوزي، جوزي اجنبي، اللي هو ما كانش مصدق ان الصبار ليه فاكهه. وطبعا ما ينفعش تنزلوا مصر غير لما تجيبوا عود وبرفانات وبخور. الحاجات دي بجد اولا مش موجوده بره مصر، ثانيا لو لقيتوها هتبقى فيك وهتبقى متزود عليها حاجات وهتبقى مش احسن حاجه. انا جبت كل العطور اللي انا جبتها من المحل ده في اسيوط، وهما كانوا مصريين مشتريين على فكره. وكان الراجل محترم جدا جدا، متناقش معاه في اي حاجه، كل حاجه اسعارها ثابته واسعارها معروفه رخيصه وحاطط الاسعار. وقعد شممني تقريبا كل البرفانات اللي عنده، لا مش عشان بصور، انا ما كنتش بصور في الاول، شممني كل حاجه وقعد معايا كتير جدا ولحد ما انا اقتنعت وجبت لنفسي العلبه دي ومليتها عود. انا مش فاكره اسمه بصراحه، بس فعلا من ساعه لما رجعت كندا مفيش حد بعدي من جنبه ومش بيكمبلمنت مي على الريحه دي ويقول لي ان دي احلى من احلى الريحه اللي شموها في حياتهم. فريحته هاديه وجميله خالص. المكان في اسيوط في اخر شارع الجمهوريه عند المنفذ كده. عايزه اقول لكم ان انا طيارتي كانت اليوم ده بالليل، وانا يعني رايحه الحفله ومحضره شنط السفر في العربيه على اساس ان انا اطلع من الحفله على المطار على طول. تمام، بس للاسف كايروكي اتاخروا جدا جدا عشان هم يطلعوا. وعايزه اقول لكم ان احنا استنينا، احنا كنا رايحين الساعه 3 العصر على اساس ان احنا نبقى قريبين من الستيج، والكايروكي ما طلعوش قبل الساعه 9:30 تقريبا بالليل، حاجه كده. انا الوحيده اللي كنت ماسكه شمسيه. انا مش فاهمه ليه الناس خايفه الناس تتريق عليها، يعني هما يتشووا في الشمس عن ان حد يتريق عليهم. فبليز ارجوكوا يا جماعه لو انتوا صغيرين بتروحوا جامعه او كده يا ريت تطلعوا الشمسيه ترند، يعني مش هنخسر حاجه، فكره فيهاش حاجه عيب. يعني ليه نتشوي في الشمس عشان كله خايف حد يتريق عليه وهو ماسك شمسيه؟ تمسكوا الشمسيه يا جماعه، ايه الشمسيه يا جماعه ما فيهاش حاجه. المهم كانوا في ناس بيرسموا كده على الوش، وكان فري يعني، وكان عسولة قوي. وطبعا عشان احنا مستنيين كتير قعدنا نتصور واتبسطت خالص خالص، رغم ان انا تعبت وهدومي اتوسخت واتبهدلت من الحر والعرق والتراب. فالحمد لله ان هما كانوا بيبيعوا تيشرتات الميرش بتاع كايروكي. انا اصلا كده كنت عايزه اجيب ميرش بتاع كايروكي، فاشتريت التيشرت ده. كان غالي كده ب 800 جنيه او 850 جنيه، بس بصراحه كان الخامه بتاعته حلوه قوي، هو لسه قاعد معايا. وكان بيعملوا الليزر تاتو ده كده. واحنا مستنيين اتفاجئنا ان مين طلع على الستيج؟ زاب ثروت. ياه يا اخي الحمد لله على السلامه. طلع عامل كومباك، وكان بصراحه غنى اغنيه حلوه خالص خالص خالص. وبعدها قعدنا استنينا حوالي 4 ساعات كمان علشان كايروكي يطلعوا. المهم يا جماعه خلاص كايروكي طلعوا، تعالوا بقى اسيبكم مع لقطات كده من الحفله واقول لكم في الاخر لحقت الطياره ولا لا. يقتل حيوان بشري تلك قضية وتلك قضية
كيف تكون ملاكا أبيض يبقى ضميرك نص ضمير، تنسف حركات الحرية وتنسف حركات التحرير، وتوزع عطفك وحنانك عالمقتول حسب الجنسية، وتكره قضايا وتكره قضايا. كل كلامك لابس واقع وبتحضر كل الشباب، بتقول عالبواب الحارس وجنبك جيش يهد مدارس. وترجع قضايا. كيف أصدق هذا العالم لما بيحكي عن الإنسان؟ شايف بتبكي ضرام علشان مات في الغار جعان. كيف أنام طريق العين اللي فوقيهم مش تبع الكرة الأرضية، وتلك وتلك
خلصت ورحلتي في مصر خلصت. ودعت أهلي وإخواتي وطلعت على المطار بتشيرت وجليتر الحفلة وصدى الأغاني والضحك والذكريات لسه حاضر في بالي. كان نفسي ممشيش، كان نفسي البلد الجميلة دي تديني أسباب أكتر عشان أفضل عايشة فيها. وأنا طالعة بالطيارة كده شفت منظر القاهرة من فوق وكأني راكبة آلة زمن، ويوم ما أرجع لها هرجع ألاقيها لسه زي ما هي واقفة في مكانها. بس أنا عارفة إن ده مش حقيقي، أنا عارفة إن محدش هيستناني ومفيش موت هيستناني والناس مش هتستناني، هتكبر الدنيا هتتغير. كلنا بنختار، الاختيار مش بين طوق نجاة وعقاب، كل اختيار في حد ذاته أيا كان هو طوق نجاة وعقاب في نفس الوقت. شكرا ان انتوا شاركتوني رحلتي. استنوني الفلوج الجاي، فلوج بلغة تانية من بلد تانية لحياة شكلها مختلف تماما ولكنها برضو حياتي.